في البدايه كده حابب اكلمكم عن فكره برنامج النهارده. بكل بساطه فكره البرنامج هي معادله صعبه جدا طالما تمنيناها والله، وهي ان احنا ازاي نصغر مساحه فيديو للنص مثلا او اقل من النص كمان في المساحه، مع الحفاظ على الكواليتي، ان احنا نخلي كواليتي الفيديو حلوه جدا وقريبه جدا من الكواليتي الاصليه. طبعا الموضوع ده مستحيل انك تعمله ببرنامج من برامج المونتاج، وعشان كده بيجي مهمه برنامج النهارده. وبالمناسبه ده مش سبونسر يعني، ده فعلا برنامج مفيد جدا، انا بستخدمه بقالي سنه حرفيا في كل شغل. فانا طالع النهارده اتكلم معاكم عن تجربتي بعد سنه كامله، واوريكم التجربه دي بحاجه عمليه على فيديوهات اول مره اجربها، عشان الموضوع يكون تلقائي وقدام كل الناس. يلا بينا نبدا. واول حاجه هنعملها ان احنا نحمل البرنامج. تقدر تحمله عن طريق الموقع الرسمي، هسيب لكم الرابط بتاعه في الديسكربشن تحت. هيتفتح معاك بالشكل ده كده. تقدر تحمل برنامج لو انت ماك، لو انت ويندوز من هنا، ولو انت لينكس برضه. طبعا البرنامج ده معمول لويندوز 10 او 11. طبعا ويندوز 7 هتحتاج اصدار قديم شويه للبرنامج، انما الاصدارات الحديثه بتشتغل على ويندوز 10 و11 بس. هتحمل برنامج، تتك على هنا على داونلود دي، هيظهر معاك ان البرنامج عايز يتحمل. البرنامج حوالي 19 ميجا ونص، مش كبير خالص. تختار المكان اللي انت عايز تحمل فيه البرنامج. انا هحمله على الديسكتوب عادي جدا. وبدأ التحميل. هو ده شكل البرنامج بتاعنا، وبكده احنا نبقى حملنا برنامج هاند بريك. بس خلي بالكم في تريكه صغيره، معظم الناس لو جت تثبت البرنامج او تسطبه هتلاقي ان هو مش راضي يتثبت. في خطوه صغيره لازم تعملها، هو انك المفروض تحمل برنامج مهم جدا لتشغيل الالعاب والبرامج، وهو نت فريم ورك اصدار ال 5.0. معظم الناس هتلاقي عندهم البرنامج ده، بس اصدار ال 5.0 اصدار حديث شويه، فمعظم الناس ممكن يكون ما عندهمش البرنامج ده. حتى انا برضو لما جيت اسطب البرنامج طلب مني ان انا اخش اسطبه الاول، فبرضو هسيب لكم اللينك بتاع البرنامج في الديسكربشن. هتخشوا على اللينك هتلاقوا ده شكل الموقع بالظبط، وتحملوا برضو لو انتوا ويندوز او ماك او لينكس بالشكل ده. تختاروا نسخه 64 ولا 86، في الاغلب هتبقى 64. هنتك هنا على نسخه 64 وتنزلها. هو ده شكل البرنامج، تتك عليه وتتك انستول. بس انا عشان محمله مش هيرضى يخليني اعمل انستول، خلينا اعمل انستول. بس انا محمل البرنامج يعني عموما، هو هيكون معاك بالشكل ده بالظبط. للناس اللي ممكن تسالني برضو طب انا اعرف ان البرنامج عندي او مش عندي؟ مش مشكله، حمله وسطبه. حتى لو عندك برضو مش مشكله، او حتى لو عندك الاصدار الاحدث برضو ده هيتسطب، مش مشكله عادي، مش هيأثر على اي حاجه. تتك على كلوز بعد ما يخلص. كده احنا خلصنا من البرنامج ده. كده احنا نقدر نثبت بقى البرنامج بتاعنا اللي هو اللي بيصغر الفيديوهات ده من غير اي مشاكل. دلوقتي هنبدا نتك عليه تكتين، تكه نيكست برضو مفيش اي حاجه. تبدا تختار المكان اللي هتسطب فيه. نصيحه، لو انت عندك اس اس دي ايا كان نوعه فخليه في السي، او خليه في المكان بتاع الاس اس دي، هيبقى اسرع معاك في الرندره بعد كده في تصغير الفيديوهات. فانا عادي هسيبه في الاس اس دي اللي انا حاطه فيه. بس انت عادي ممكن تخش تغيره وتتك على براوز هنا وتخش تغير المكان اللي انت عايز تسطبه فيه، لو انت مثلا ما عندكش مكان في السي او كده. تتك على نيكست وبعد كده هتتك على فينيش. كده بقى ده شكل البرنامج. تعالى بينا نمسح دول، مش محتاجينهم خلاص. ده كده شكل البرنامج بتاعنا بعد ما تسطب، ولما هتيجي تفتحه هتلاقيه بالشكل ده. طبعا هسيب لكم لينكات كل الحاجات اللي انا حملتها دي في الديسكربشن تحت، ولو انت برضو اي لينك ولا اي حاجه ما اشتغلتش معاك اكتب لي في الكومنتات وانا هحلها لك، ما تقلقش. تعالوا بينا نبدا نفتح البرنامج بتاعنا ونشوف هنعمل ايه بالظبط. ده شكل البرنامج بتاعك. اول ما تفتحه هتلاقي اختيار من اتنين، يا فولدر يا فايل. فولدر دي لو انت عايز تختار ملف كامل جواه فيديوهات كتير قوي، وعايز تخليه كده يقلب لك كل الفيديوهات دي مره واحده، ففي الاغلب انت هتختار اللي تحت. يعني لو انت عايز فيديو واحد بعينه تك على فايل، تبدا بقى تختار الفيديو اللي انت عايزه. طبعا عشان انت اول مره بتفتح البرنامج في حاجات كتير قوي المفروض ان انت تعدلها كده وتغيرها عشان تحصل على اعلى كواليتي باقل مساحه واقل امكانيات مطلوبه منك من حيث الجهاز بتاعك يعني. فعشان تعمل المعادله الصعبه دي في حاجات كتير قوي هتتغير، وهوريكم في اخر الفيديو ازاي هنسيف الاعدادات دي، عشان خاطر مش كل فيديو تيجي تصغره تضطر ان انت تعيد كل الخطوات دي تاني. انا بريحك جامد اهو. فما تنساش تعمل لايك للفيديو لسه ما عملتش، واشتراك في القناه لان ده بيفرق جدا معايا. يلا بينا نبدا. في البدايه كده هنخش جوه برنامج هاند بريك وتتك على فايل، تختار اي فيديو انت عايزه، ولكن مثلا الفيديو ده. هو ده شكل الفيديو بتاعنا. مشي معايا بقى في الخطوات اللي احنا هنعملها دلوقتي. مبدئيا كده هتخش جوه تولز، بريفرنسز، وبعد كده هتتك على فيديو، واي حاجه متاحه لك من دول تعمل عليها صح. الحاجه الوحيده اللي عندي هي بتاعت انفيديا، بس انت اي حاجه متاحه لك هنا تقدر تعمل عليها صح فتك عليها. بعد كده ترجع تاني للبرنامج زي ما كنا. ركزوا بقى معايا. اول حاجه هتلاقوا اكتر من خانه هنا، في كل واحده احنا هنغير حاجات معينه. اول واحده منهم هي سمري، هتشيل الصح على الاثنين دول وتخلي الصح بس جنبه يبقى اوبتمايزد، ده هيحسن من الكواليتي جدا. بعد كده هتخش على دايمنشنز، دي مش هنعمل فيها اي حاجه. نخش على فلترز بعد كده، تخلي اي حاجه هنا اوف. بعد كده نخش على فيديو بقى. فيديو دي هي اللي فيها كلام كتير، فركزوا جدا معايا لان انا هوريكم كل حاجه هنعمل فيها ايه وليه بنعمل كده. مبدئيا كده عند فيديو انكودر هنتك عليها. لو انت عندك كارت شاشه خارجي سواء انفيديا او انتل او اي ام دي، فانت هتختار كارت الشاشه بتاعك. احسن بكتير جدا من الاختيار اللي موجود دلوقتي، عشان هيخلي عمليه تصغير مساحه الفيديو اسرع بكتير والكواليتي احسن ومساحه اقل. فانت لو عندك كارت شاشه خارجي فانصحك جدا ان انت تختار. طب اعرف منين ان انا عندي كارت شاشه انفيديا او اي ام دي او كده؟ سؤال ممكن اي حد يساله. تتك على كليك يمين في الديسكتوب، وبعدين هتتك على ديسبلاي سيتنجز، هيظهر معاك نافذه بالشكل ده. تنزل تحت
تتك ادفانسد ديسبلاي سيتنجز تحت، تتك على ديسبلاي ادابتور بروبرتيز فور ديسبلاي 1. فتح لك كارت الشاشه. انا كارت الشاشه بتاعتي انفيديا، فهو كاتب لي انفيديا جي فورس جي تي اكس 1660 سوبر. هيكتب لك هنا بقى اي ام دي انتل. لو لقيت انتل اعرف ان ده غالبا مش كارت شاشه، ده كارت شاشه داخلي جوه البروسيسور، فانت كده ما عندكش كارت شاشه وهتبدا تخليه اللي هو الاختيار العادي. لو انت انفيديا هتلاقيه مكتوب انفيديا هنا، لو انت اي ام دي هتلاقيه مكتوب اي ام دي هنا. بس كده. انا عندي كارت شاشه خارجي انفيديا، فتتك عليه. في حته الفريم ريت دي حاول انت تخليها سيم از سورس. ده معناه ان انت لو حاطط مثلا فيديو 30 فريم فالفيديو اللي هيطلع 30 فريم زيه، لو حاطط الفيديو 60 فريم الفيديو اللي هيطلع برضه 60 فريم، بدل ما توجع دماغك كل مره وتختار او تنسى مره والفيديو بتاعك يبقى 60 فريم والبرنامج يخليه لك 30. فانت كده ممكن تاذي الفيديو بتاعك جامد. طبعا لو انت جيمر او حد بتسجل كتير هتفهم معنى كلامي، لو مش فاهم معنى كلامي فانصحك جدا انت تخليها سيم از سورس زي ما انا عاملها، هتفيدك جامد. اهم حاجتين لازم تتاكد انك عاملهم لان هم اللي هيفرقوا في كواليتي الفيديو بتاعك ومساحته كمان. لازم تخلي انكودر بريسيت دي على ابطا حاجه، لان كل ما هتخليه ابطا هيديك كواليتي احسن بمساحه اقل. هو بياخد وقت اطول شويه في المعالجه بس احسن بكتير جدا من انك تخليه في السرعه العاديه. بنخلي انكودر بروفايل دي على هاي وانكودر ليفل دي على 4.2 وبنخلي كونستانت كواليتي دي عند 25. كل ما هتروح يمة اللو كواليتي كل ما هتاخد كواليتي اقل بمساحه اقل، بس انت لو عايز الكواليتي المظبوطه اللي في النص وفي نفس الوقت برضو تقلل مساحه الفيديو خليها عند 25. لو عايز تقلل مساحه الفيديو اكتر ممكن تكبرها اكتر يمة اللو كواليتي، بس ما انصحكش، انا بحب اخليها في 25. فانت خليها من 25 ل 30 عشان تحافظ على الكواليتي بتاعت الفيديو بتاعك. طبعا كل ما هتعليها كل ما مساحه الفيديو بتاعك هيكبر لدرجه انه ممكن يبقى اكبر من الفيديو الاصلي بتاعك من غير ما يحسن اي كواليتي، هو مجرد بس انه بيعلي لك مساحه الفيديو. فما انصحش اي حد خالص، خليها عند 25، ما تحاولش تكبرها او تصغرها عن كده. تك على الاوديو عند كلمه بت ريت دي هتلاقيها محطوطه لك على 160، هتغيرها هتخليها على 320 لان 320 هيديك احسن كواليتي صوت في كل انواع الفيديوهات. وبكده نبقى احنا وصلنا لاحسن كواليتي ممكن ناخدها في الفيديو بتاعنا. تعالوا بقى اوريكم ازاي ممكن نعمل سيف للاعدادات دي عشان نوفر وقت، ان احنا مش كل مره هنيجي نصغر مساحه فيديو هنعمل كل الخطوات دي. هنتك على سيف نيو بريسيت، تكتب اي اسم مثلا، انا هكتب اسمي مثلا او اكتب اسم القناه بقى، وتخلي هنا 1080 دي خليها نون. دي معناها ان انت مش كل الفيديوهات بتاعتك الليميت بتاعها 1080. افرض مثلا انت عايز تصغر مساحه فيديو 4K، الفيديو ال 4K ده لو انت كنت مخليها على 1080 هينزل 1080، لا انت عايزه 4K بس بمساحه اقل، فنصيحه خليها على نون. نون دي معناها ان انت لو الفيديو 4K هيفضل 4K، لو الفيديو 2K هيفضل 2K، لو 1080 هيفضل 1080. وتتكات كده. بصوا لو انتوا اتكيتوا على بريسيت ونزلتوا تحت خالص هتلاقوا الاسم اللي انتوا عاملينه، تتكوا عليه كده كل حاجه هتتغير تلقائي. طب افرضوا بقى ان انا مش عايز اوجع دماغي وكل مره هتكه وهنزل تحت واتك على الاي تك دي عشان خاطر اغير كل الاعدادات دي للاعدادات اللي انا عاملها، فانا ممكن اعمل ايه يا محمد؟ يعني انا عايز على السريع كده. بص انا هريحك، يعني انا عمال اريح فيك اهو للاخر يعني، فبجد اللايك هيفرق جامد يا جماعه، يعني ما تنسونيش في حته اللايك دي. هنتك على كلمه بريسيت اللي هنا دي وبعد كده تتك على مانج بريسيتس، تنزل تحت خالص هتلاقي علامه اي تك اللي تحت اللي انا عاملها، يعني اي اسم انت عامله. هتغير دي برضو تخليها نون زي ما اتفقنا من شويه وتعملها سد ديفولت كده، بقى اجي اطلع من البرنامج اخش جوه تاني هلاقي اي تك دي هي اللي محطوطه لي. عادي بقى عايز تغيرها لاي حاجه تانية موجودين كلهم، يعني ما اختفوش ولا حاجه، بس انت الفكره بس عشان خاطر تسرع وقت على نفسك. طب افرض بقى ان انا عايز اعمل اكسبورت للفيديو بتاعي، عايز اختار المكان اللي البرنامج هيعمل لي فيه اكسبورت للفيديو بدل مثلا ما البرنامج هو اللي بيختار المكان. هتتك على تولز بريفرنسز وبعد كده تتك على اوتبوت فايلز وتتك هنا تختار بقى المكان اللي انت عايزه. انا مثلا عايزه على الديسكتوب فهتك سيلكت فايل وبس كده. تمام قوي كده، احنا كده سطبنا البرنامج وظبطنا الاعدادات. تعالوا بقى نبدا نجرب البرنامج. هنفتحه عادي، هتلاقيه بيفتح معاك بالشكل ده بالظبط. بيديك اختيار من اتنين، يا اما تختار فولدر كامل يعني ملف كامل بتخش جواه، لو انت مثلا عايز الملف ده كله كل الفيديوهات اللي فيه تعملها مره واحده، فده هيسهل عليك لو انت بتعمل اكتر من فيديو. انما لو انت عايز فيديو واحد بس فتتك على تحت اللي هي فايل دي وتختار الفيديو اللي انت عايزه. او طبعا في طريقه تانية ان انت ممكن تسحب الفيديو اللي انت عايزه وتدخله جوه البرنامج، هتلاقيه بيحمل معاك. ده شكل الفيديو اللي احنا هنشتغل عليه. عايزين نصغر المساحه بتاعته، تعالوا كده بس الاول نشوف مساحته قد ايه. الفيديو ده 9 دقايق و13 ثانيه، مساحته حوالي 2 جيجا و120 ميجا. تعالوا نشوف بعد ما ندخله جوه البرنامج هنصغره قد ايه. طبعا لازم تبقوا عارفين قبل ما نبدا تجربه ان كل صيغه فيديو بتختلف عن الثانيه، يعني الفيديو اللي انا بشتغل عليه ده اعداداته اصلا اكيد مختلفه عن اعدادات الفيديو اللي عندك، حتى لو انا وانت نفس الكواليتي بالظبط هتلاقي ان في حاجات مختلفه، لازم البيت ريت مختلف ايا كان، فانت هتلاقي اختلاف. فمش معنى مثلا ان انا هنزل عدد معين من الجيجات في الفيديو ده ان انا لو جربت على فيديو تاني هتنزل نفس عدد الجيجات بالظبط او نفس النسبه. في فيديوهات ممكن تنزل من 10 جيجا لربع جيجا، وفي فيديوهات تانية ممكن تنزل جيجا واحده بس او 2 جيجا، فالموضوع ده بيعتمد على كواليتي الفيديو اصلا اللي انت مصوره. تعالوا بينا نجرب. طبعا زي ما قلت لكم من شويه هي دي الاعدادات اللي احنا عاملينها، الاعدادات جاهزه على طول. هتلاقي تحت جنب كلمه سيف اس دي المكان اللي انت عايز تحط فيه الفيديو الجديد اللي انت بتعمله، فاحنا هنتك على براوز هنا ونختار المكان. انا عايزه في الديسكتوب برضه جنب الفيديو ده، فانا هتك سيف. طبعا ممكن تغير الاسم، تعملوا اي حاجه هنا، مثلا ممكن نعمله مثلا نسميه هاند بريك اسم البرنامج، بس كده بقى اسم الفيديو الجديد هاند بريك، وتتك على ستارت انكود.
زي ما انتم شايفين عدى 3%. طبعا هو دلوقتي بيرندر بسرعه حلوه قوي مقارنه بالمفروض يحصل في الطبيعه، عشان خاطر انا مختار اعداد بتاع كارت الشاشه اللي هو هتلاقوه جوه فيديو. هنا اخترت كارت الشاشه الانفيديا بتاعتي. لو انت عندك برضو اي ام دي حاول تخلي كارت الشاشه تخش في الانكودنج ده بيحسن من الكواليتي وبيسرع من عمليه الرندره. لو ما عندكش كارت شاشه ممكن عادي جدا تشتغل باول واحده يعني مش مشكله. طبعا انت مش هتستنى كل الكلام ده معايا، هسرع لكم الفيديو. طبعا الاهم من الفيديو ذات نفسه والمساحه بتاعته الكواليتي. هل فعلا الكواليتي اتاثرت واتاثرت بنسبه كام، والمساحه اللي وصلنا لها كام؟ كل ده هنشوفه بعد شويه. زي ما انتم شايفين دلوقتي احنا وصلنا 4 دقايق، بقالنا 4 دقايق بنعمل ريندرنج للفيديو ده، وتشز حاجه حلوه على فكره، حاجه حلوه جدا كمان. يعني انا فاكر ان انا اصلا في فيديوهات انا كنت برندرها مثلا، مش عايز ابالغ بس بجد كنت برندرها مثلا في نص ساعه واكتر من كده بكتير. فلو اديتنا مساحه حلوه ففعلا الكواليتي دي او الاعدادات دي هتبقى فعلا فادتنا جامد. تعالوا بينا نشوف. هو ده شكل الفيديو بتاعنا، سيبوه بس عشان هو مرهق شويه، وكده المفروض الفيديو خلاص صح. ده الفيديو بتاعنا وده الفيديو ده. بجد انا مبهور. بصوا زي ما قلت لكم انا اول مره بشوف الموضوع ده معاكم، انا اول مره بجرب الفيديو ده اصلا. يعني للناس اللي بتابعني في القناه وعارفاني عارفه ان الفيديو ده فيديو كان المفروض ينزل مثلا من 7-8 شهور ولسه سايبه عندي والله العظيم. الجزء الثاني من فيديو سكيرو، فانا ولا شفته وراكنه اصلا من زمان، فانا ما اعرفش وما جربتش فيه قبل كده. فده كواليتي رو، يعني دي الكواليتي الرو بتاعت التسجيل بتاعي اللي انا بسجل بيه. فانا دايما باخدها بمنتج على طول وبنزل من غير ما اصغر مساحه الفيديو او حاجه. لما بضطر بس بستخدم هاند بريك ده. معظم استخدام هاند بريك اصلا بالنسبه لي لما باجي اعمل انترو مثلا لقناه او بعمل انترو لنفسي او بشتغل افتر افكتس، بيفيد جدا في افتر افكتس لان المساحه بتبقى ضخمه قوي، فانه يبقى مفيد كمان في الكواليتي العاديه بتاعه التصوير واللعب وكده، دي حاجه عظيمه جدا. انما طبعا لو انت بتشتغل افتر افكتس وجيت تجرب برنامج هاند بريك ده، فرق المساحه معاك هيبقى شاسع. يعني مثلا الدقيقه، طبعا الناس اللي بتشتغل افتر افكتس عارفه كلامي، الدقيقه مثلا ممكن تعمل حوالي 10 جيجا، بهاند بريك ده ممكن توصل 20 ميجا. فمساحه الفيديو لا كمساحه فيديو جيجا و150 ميجا حلو جدا جدا يعني. تعالوا بينا نشوف الكواليتي دلوقتي. انا حرفيا دلوقتي شايف عظمه جماعه، حرفيا مفيش فرق في الكواليتي. انا عارف انكم متلخبطين دلوقتي ومش عارفين مين الاصلي ومين كده، بس اللي تحت ده هو الكواليتي بعد ما عملنا البرنامج، واللي فوق دي الكواليتي الاصليه. انا مش شايف اي فرق خالص. وانت برضو ممكن تجرب، يعني انت برضو ممكن تجرب في اي فيديو من فيديوهاتك وتقول لنا رايك في الكومنتات يعني في البرنامج ده. بس اهم حاجه ان انت تهتم بحته الاعدادات اللي احنا عملناها سوا، لان دي هتفرق جامد في البرنامج. لان انت لو حاولت تلعب فيها وحاولت تبدل في حاجات تانية ما تضمنش الكواليتي خالص. ده عن تجربه، لان انا بقالي حوالي سنه او اكتر بستخدم البرنامج ده. طبعا ده كان شرح مفصل للبرنامج، ما اظنش ان انت هتمشي من الفيديو ده من غير ما تكون استفدت ان شاء الله. لو عايز تسالني اي سؤال ممكن تسالوا لي في الكومنتات، واستنوا فيديو قريب ان شاء الله بكلمكم عن طريقه اصيع من دي بكتير تنزلوا مساحه الفيديو بقى من 1000 جيجا ل 3 او 4 جيجا بس. الفرق شاسع. وبكده انا خلصنا الفيديو بتاعنا. ما تنساش تعمل لايك للفيديو لسه ما عملتش، سبسكرايب للقناه اول مره تشوفني، والسلام عليكم. في ناس كتير سالتني على الوول بيبر اللي انا حاططها دي. الوول بيبر دي انا اللي عاملها، هسيبها لكم بجوده 4K في الديسكربشن تحت. اي خدمه.